السلام عليكم شباب، واليوم رجعنا لكم في فيديو جديد المنتظر. اليوم راح نلعب في سيرفر اند كرافت الحلقة الثالثة. طبعا راح اراويكم يعني التغيرات صارت بالمنطقة، كلش تغيرات كبيرة. اولا هنا عمارة شلون ما تقول مصطفى سواها. طبعا اليوم resource غيرته، شوفوا مغيرة مسويها كلش حلوة. وهنا مسوي عود يعني شلون ما تقولون يعني ناقل الأغراض ومسويهن صنايع هاي اللي. المهم وهذا التطوير، هذا التطوير طبعا بيت مدري المن مو بتراب و farm. أكبر دليل إنه farm مو farm أو مو بتراب، هذا المو بتراب. طبعا اكو هواي شغلات، يعني مثلا gunpowder اللي اذا ختمنا اللعبة راح تكون او راح تعطينا firework. وهنا ويلي، وهنا ال farm مال شو ما تقول الخرفان، تقتله وتعطيك لحم. انا غرقان، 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 غرقان. المهم هنا غراض الزايدات، name tag زايد. طبعا شباب اريد ان يعني شلون اقول لكم، اريد ان رايكم او مو رايكم، وانما اريد نصيحتكم من real. هذا السكت جمعناها من ال ravine او من الكهف، ها يعني احنا نريد نستعملها بشغلة، مثلا نمد من هاي من فوق ونمدها يعني مثلا مكان معين، او يعني نسويها هيچ بالقاع ونتنقل بيها. انا احس بالقاع مو زينة، فنقول هيچ بالسما. وحبيب والله يعني حبيب. طبعا راح اراويكم شلون سطحنا هاي المنطقة، وراها راح يجيكم فاصل اعلاني وبعدين نبني بيتنا. قبل ما نكمل الفيديو عندي رسالة: إذا أكو clan قوي ومنظم ويدور لاعب يفرق، ففوكس موجود جاهز يمثل اسمكم ويرفعه فوق. اللي مهتم يكتب بالكومنتات وسلامتك. ولهنا وصلنا نهاية الفيديو. إذا عجبكم الفيديو تنسوا like واشتراك، وفي أمان الله.